أيتما سويتما السلام عليكم. تمنيخ ان شاء الله غير يقعقك النوم مليح. نهارا راكم تشارك خرجن جاتو تشيز كاك وسبيكيلوز كراميل ثقاوي تقرا تستا سبحان الطاس نعسكم تتشارك خو هذا التوي بالمقادير الطاس قد ايكونوميك تصبحان ما راكم فخوماج. نكوماسا بسم الله. غاري كيلو ماسكاربون على حساب مش حيتهزو تقم. غاري 300 غرام فخوماج فخي. غاري 100 غرام مش سقان نسكاي حاين الكاتو صافي. نجيتو نيتا وما خصها تنقسم دي مش سقان دي السكواس نقسم دايز اي قد 5 كربون دي ماشينا غاي حاين. جاني راسو كيش انت تشارك خشا سويت مامي فايد تصبح نتا الطاس هذا شنو تعجب واتي ويبطس المقادير يفسوس تهون تعجب بس نحنجان ينشقيخت سبيكيلوز كراميل تقاوي تقراك ني تخصما تقنت من زيمات خصنت على حسب من غاش نتي تدات على حسب من غاك نتي وجدن اي قد 100 غرام السكاي حري زعما تنقص حيت رانشقي خضروس باش هذاك كراميل صافي. هذاك 5 سقان تقدو حتى كريم ليكيد وانا تقدو حتى كريم ليكيد. لا كريم ليكيد سي قشطه طريه ضبي سائله وراه مش سقان صافي. قد شويه نكاطو بسكوي غاري غير كيس شويه سبيكيلوز ما رخصو كيستقنت بو سبيكيلوز وكيستقنتشا قنت قطو على حسابي غاشنت خصت قنتي لا سبيكيلوز عاود قنتي لا سبيكيلوز حيت قطو ين سبيكيلوز نشقافه ونوا مو تعجب ورقافه دي قطو نورمال بلي بسكوي نورمال. غاري دي تقبست دايس 200 غرام نكاطو بسكوي غاري 120 غرام من الزبده تفسي تهونا الطاس قطويا صافي. قيرت ميكا تزختني حاينت دي ميكسور خاص فارغ الزبداين دي ميكاين حتى تستهون توارنت باش تسخضرخ مليح صافي. غتحك خمين سيفاسينو باش تسخلط الزبده وباللحخ ميكاين مليح فغايد حيت غاسرت شا ميكاين وتزياخشا خاص عمل خوات باللحخ فغايد معليش صافي. سخلطت مليح غاري وين دي تقن كاطو يعزم هذا السكخ قطرني ونش قطو تحريخ شيء تصديس شيء تصجختي معصم تقارص خمين سوفوس زي سناتشتي خيج نشكاس زي تسخ باش تسمليح تصبح حتى سويت ما قطوين تعجب هي من دستي معصم من قطو والتحريخ حتى تحرى تعقب الفارينه يجي نقطو تا سبحانت فخوماج مي وسق بود فخوماج دايس هذا اخر صافي تسخمين سركاس مره فوالا حيت وسقي خويا تصن الزبده زمان تستعني الزبده نقص خديمتي غير غاستو انا دقيق نقص خدي حاجه مش سقان ماتيغ غاس نقص خدايس صافي. قيرت دي ماشينه مش سقان لا كريم ني لا كريم ليكيد مش سقان ماسكاربون فرomage فري 300 غرام فرomage فري كيلو ماسكاربون تقدو حتى مزيان زين ركاس لا كريم ليكيد 100 غرام السكاي حري. قيرتي ماشينه حتى رامي تعقبه من تخضر مليح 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 دي ماشينه يتزخ شويه سبيكيلوز نكاطو قيرتي كيس دي لا كريم ني غيقات صافي. روخا خاص تكيخ حيت لا كريم ني غاري وتي تكيخ شقعه ونانيت كير دير كيسان كير دير كيسان ونانيت صافي. خاص كيختينا زغت وتكيخ عرايا الطاس ما خاص تكو عرايا الطاس كنت قاع لا كونتيتي غاف كنت 10 كيلو 300 غرام فرomage فري كيلو 300 غرام كنت دايس دي ايطارين ماشي سقان مول كنت دايس هذا اخر باش شديت التسوعره مري هزو التسوعره شازو خدت وثوعري وثنقيس صافي. كيغا من سجحت مره عاد رخت صنجشت توارنت زي السني احد كيخديني بيرا سوا تقنتيني بيرا
يجنا بعد ساعتين نخدمت ذي ماني تجوز فر 2 ساعتين نشكي حتى ماني تجوز فر 2 ساعتين غاري كراميل كيخت النيت مرات عزون تسويف ما كراميلات تقمت النيت خزنت دي فيديوهات ني خسوا داي قصاص خشت لي دي فيديو كراميل قدتني غير كراميل يدزخ شويه نقاتون سبيكيلوز تزخت غاري تقاويت تقرا دي الزجت قريت الزجت تقاويت ميتيري تقرا حسن زيخ ميتيري طوف تقرا دي الزجت صفضت مليح توزخ تكروروش تصبحان تطاس يتقاويت الكراميل تسطا سبحان تطاس تعجبها هي الطاس قطويا تقاويت تقرا الكراميل مش سقان سبيكيلوز صافي روحا ديكوري على حساب انو سويت ما قمتاس ديكوراسيون خصنت كنيت هاد شويه سبيكيلوز استكرامين حيت قطوينا مين سقان قطو سبيكيلوز تفخت السيجو خامين خرظروف نقاتو يدوز تصبحان تطاس ماشي ميديس كراميل شاثي زيد حيت تنقص غاس ديال السكر كيلو 300 غرام الفرomاج كيخسي لا 100 غرام السكر حاين السكر كلاسي مالا تعجبهاش نتي زيت ني خاش نت توار تعجبهاش نتي زيت تاني نتا السكر كنت 250 غرام نير نيولاك تاني مستك السكر ينامين كراميلينا مين شنش تزديني دجاج صافي خاص تسجو حمارة سويت ما امين كراميلينا خاص تكخت ديكوراسيون لا مامطود لا صوص نص تزديكيس تصبحان تطاس تورا انتي كراميلين مش حتى تصبحان جيخت نها قبر كراميلين تارميت سكات الصمد ربدا قطغاري كراميل دي زيات تعجبها تكخت يقطو تكختي وطاس الحوايج صافي ناقاش نتا سويت ما كمرخت وخاصك خمين قاع عاود حتى رخني بيرا حتى تحشو شويه خاص جدني تسحاثين نغنيط خاصك تقاوي تقرا تمني ان شاء الله سويت ما يثمادكم تعجب تمني خمره تعجبكم الجماي جام باش تسنخ شحومي تعجبني وذان باش تسنخ ما تعجبكم ني خلا والنومي غتعجب هذا يج لو بوس ضد نيك تنجم هذا تجي مايد لو بوس بلو مالي عجبكم ابوني على شان غوص تيتيريفيا باش هذاكم تيتاكود الجديد من ما ساسخ تمني ان شاء الله يتما هذاكم يعجب منكم تسروسي خاكم يعجب هذاكم يعجب الفيديوهاتينو اكم منيخ مرحبا بكم غوص تيتيريفيا الف مرحبا بكم يتما اكيدكم تشارك لي غوصتي غاري حتى تصبحان تتصو داكم تسروسي خبو لي غوسات ويحرين نيخ لي غوسات وذا دي فيرن شانيخ تسروسي راكم دغي لي غوسات دي تصبحانين المقادير نس ان شاء الله داكم تديري خسوات داي المقادير نس نقاتويا قاتو قد سامبل تصبحان سامبلو داس بويا تصن حوايج قاعد سنما تقمي لا شارك غدي كذوم على حساب من كيخي حنجان وصافي قلت سنتكيخي تشارك خدي ديك دوم روخا نقاش ندسويت ما تقسخ باش تسن مشي توسا حيت خصها عاده تعقب غني بيرا تطف شويه في النص توالم نشكي اختي قسخ ديريكتومون نورمالمون خصها حتى تسخدني بيرا جدين ساعتين تا مزوان قاومت مش سقان نشتعجب هي تسقاويتي كراميل يمكن راك انه تعجبكم مرة تعجبكم ايتما سويت ما جاج ما جام يتمنى ان شاء الله هذاكم يعجب تمني راكم داس خفصوص فيديوهاتينو راكم مني خاطورات ان شاء الله يتماسو يسمع عافاكم خجامي ذا يتقى مرحبا بكم خو شاركي كي تشاركوا ومني خاطورات ان شاء الله فيديو ناني جديد بسلامه.